سدتي له الشهيه. والشهيه تتمشي لسيدي حميد، حيت كيقول لي ما تفلتيش عليا قد من الرافين، كيموت عليا وكيموت على زبلي. العاود تبغي كضرب ما تبغيش بال 15 تحي راسك مع الحيط. بال 15 يوم و20 يوم ما تيقلب فيك ما والو. هذا راه اختارش الله يحرق والديك. حميد ما يعرف لا يتعاير معاك لا والو. انا راه قاده بك، ولكن انا دابا ما غنتعايرش معاك، فهمتيني؟ انا دابا قامتي دابا راها نظيفة ونقيه، ما غاديش نهضر، غندعي ربي يفكني، ولكن حسبي الله ونعم الوكيل. كنحتسب فيك امري لله سبحانه وتعالى. خليت لك الله يا وجه العذاب، خليت لك الله يا وجه المحاكه، كنخلي لك الله. انا تبعك كلبك حلا الغدا عند الله. كتسمعي هذاك؟ حيت انت كدقيه، حيت انت كدقيه هي الكلبه، حيت انت هي الشيخه يا مو كاميونات كت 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 تتلعبي به كي بغيتي، سحب لك كلشي بحالك. خصك نتفارق انا وحميد، ما غنتفارقش انا وحميد، يد وحده على ما داتني الموت للقبر. اسمع. فرق لك النص. شتي حميد كون كنت ما نسواش كاع ما يبكي عليا 8 شهور. اكثر ما انا مفروق. شتي حميد كون عارفني قلبي كحل كاع ما يتبعني 7 شهور. شتي حميد كون عارفني ما نسواش كاع ما يعمي عينيه عليا 8 شهور. شتي حميد كون عارفني معذبة في حياته خصو يرتاح مني، راني مشيت للحبس 7 شهور، خصو يرتاح ما يعميش عينيه عليا. ما كاينش شي راجل في المغرب كيقول لي عقلي بكى على مرته بحال كي بكى عليا راجلي. وبشهادتكم المتتبعين، ملي انا ما نصلحش وهاد السيد معذباه وما عطيهاش قيمته، علاش غيبكي على وحده ربي هناه منها داها للحبس؟ ها علاش المتتبعين؟ هاد الناس ما خلاوني نحمل في خاطري، ما خلاوني نولد في خاطري. قالت لك هي كتاخذ الحق لعباد الله، قالت لك هي تاخذ الحق للناس وكتعاود على الحق للناس. انا في داري راه ما تنجبد حد، ما كنادي حد، ما تن واللي قلب عليا راه ما سهلة حتى الواحد. خذي على حقك يا وشنو بغيتونا المتتبعين؟ العوجه ديها. المتتبعين شنو زعما؟ واخا بنادم يزبل عليا نقول الله يرحم الوالدين؟ ما يمكنش. هذه حياة زوينين مع الزوين وقباحين مع القباح. بنادم هضر زوينة نهضروا معاه زوين، بنادم عايبنا في فمو حتى حنا غنردوا على راسنا. حنا ماشي حجر باش تردي راسك انتيا زعما جارية في الخير. امي ما قاعداش في ركنتك الفلعسه، امي ما هزلاش انتي القفه. لا تقولي لي مسخوط تمك، الا كنت مسخوطه بالزعطه ولا كنت مرضية بالزعطه صافي. الله وسيري تكمدي. وعاينت هاد اللقطة هادي فوقاش تجي، هادي دابا 7 شهور وانا كنعاينها فوقاش تجي، ديال فوقاش بان وجهك الحقيقي، فهمتيني؟ ها وجهك بان الحقيقي. ياك كان كيتعطى لك الكلامونيط، كانت الحاجة خاريه، الحاجة زمرة، حاجة السامعين، سمحوا لها خوتي على هذا المصطلح. وانت يا خرجتي من رونتك، ها انت شبعتي وقنعتي ووليتي تسيفتي، فهمتيني؟ والحمد لله حنا على هاد الشيء داقينا عليك انت. انا ديت السخط عليك انت الحوله، انا السخط ديتو عليك انت المفلعصه، انا السخط ديتو عليك انت يا مسخوط باك اللي راكي في المغرب. ورينا باك فين هو، وما انا بار عاد البارح هو عندي، كتسمعي؟ وخوتي راه ما كيحيدوش من عندي، كتسمعي؟ الا كنت مسخوطه بالزعطه عليك وعلى اي واحد، ولا كنت مرضية بالزعطه عليك وعلى اي واحد، صافي. وربي اللي عارفني واش مرضية ولا مسخوطه. انت يا مسخوط باك اللي سامحه في باك هادي 40 عام، سيري ديري معاه صله الرحم وما تبقاش عايري سيادك يا الخامجه يا المخموجه. لالاك مريم مرا عليك ومرا على اي واحد، كتسمعي؟ وسيدك حامد راجل على اللي في عنقك، راجل على الرعواني اللي في عنقك اللي ما تيحكمكش. ما سيدك حامد ها هو، انا كنقولها قدامكم المتتبعين، هاد السيد الا مضرور مني انا تنقول لكم ما يطلعش ويهود، انا نطلق راسي براسي، ما نعذبوش. واش دخلناك؟ ما نعذبوش. واش يكون مضرور مع المرأة؟ واش يطول معاها؟ ما تيجلس وياها كاع. خصكم مريم ما تهضرش كاع حتى شوية على حقها، خص مريم ما تردش كدا هكا على حقها، خص مريم ما تقولش كلمة في حقها غير دوك. خصكم بنادم يتحقر، خصكم نتوما تطيحوا لي القيمة ديالي، ما غاديش تطيح لي قيمتي بجهد الله، بجهد الله وملائكة الرحمن عمر قيمتي تطيح. انا عايشه على كرامتي في هاد الحياة وعايشة على قيمتي، اللي عطاني قيمتي نعطيه قيمته واللي ما عطانيش ندوز ونصدم فيه. هكا هذه هي الحياة، حيت الحياة حنا كنعيشوها خطره وحده، ما غنعيش فيها انا 40 عام نبقى نلحس الكابا لهذا ونلحس الكابا لهذا ونلحس الكابا لهذا. انا ما نلحس الكابا حتى شي واحد، اللي بغاني راه كيعرفني، واللي جفاني نجفيه ونتعداه وندوزو وكلمه ونرجعو للسطر. وها انت يا انفلعصه الحكاك، انفلعصه الحكاك. ها حميد رد عليك قال لك عايش احسن عيشه. ها ها. اقسم بالله جاء يا العوجه خنتي. فوكاش يا حميد شبعتي راحة تديتي مريمه. فوكاش يا حميد شبعتي قهاوي تديتي مريمه. والله العظيم الا فوكاش يا حميد شبعتي حمام تديتي مريمه. مرزاق عليك يا منين مصطنط. دخلت عليه بالربح يا ربي والحمد لله. يا مصطنط البيطان. ملي كيطلع في قهوة مع الربعه تيجي حتى 12 الليل وما كاينش اللي كيهضر مع سيدي حميد ولا كيتكلم معاه ولا تيقول له اش كدير. معاوني في وليداتو، ولادو هادوك ماشي ولاد الناس اللي كتقول لها راه كيربي الولاد. غيربي معايا زياد وغيربي زهره واش لقيتيهم وغيربي ان شاء الله هذه اللي غتزاد ويدو بيدي. الحاجة اللي تجيني ثقيلة كيهزها عليا حالي. واش لقيتيهم باش ايوا موتي انت ولي بحالك موتي صافي متتبعين. انا رديت على مفلعصة الحكاك وقولها مريم ما فايقالكش من النعاس. دابا هادي عام ما رديتش عليك وما تنعرفكش شنو كتحطي في ديك القناة الخانزه. البارح صيفطوني قال لك كتقولي لهم راها صوتات وتتقول له سير في حالك. المتتبعين هادي دابا 3 شهور باش تهرس راجلي، غير واش نهار واحد ما بانش حميد معايا باش تعرف راسي زبدت على هذا الراجل. صوتات سير في حالك. قال لك وكتموت بالجوع. امي انت والله يعطيك كتموت بالجوع شحال. الله يعطيك الجوع في حياتك، هادشي اللي عندي. الله يعطيك الجوع في حياتك. دابا راه القطوطه الكلبة ما كيموتوش بالجوع، اوجه الضب، اوجه الضب. القطوط دابا في الزنقة ما تيموتوش بالجوع، اوجه العذاب. اما مشى ياكل. تابعاني زعما انا خصك زعما نقول لك فلانه ونتلحفس لك في الخاص وال audio ما تحلميش بيها وينوض لك امك اللي ماشي امك. يا شعات العوافي، امك اللي ماشي امك تنوض لك من قبرها عمرك تحلمي بيها. كتسمعي؟ لا انت لا غيرك لا بحالك لا اللي بحال الصنف ديالك. مريم عايشه على قيمتها وكرامتها، اللي عزني نعزو واللي ما عزنيش نتخطاه وندوزو، وموته وحده غيديها بنادم. باش نعيش انا كنتحسر لك انتيا؟ شكون انت باش نتحسر لك انا؟ مازال ما خلقتيش وما درتيش في الدنيا. فنعصت الناس صافي. يلا المتتبعين دوزوا بخير، وخوكم حميد مازال ترقبوا المفاجاة الجاية ان شاء الله، وكل شيء بالنص مع سيدي حميد. حقي شوية وحق سيدي حميد شوية، ما كنهضموش في حقوقه، ما كنهضموش في رزقه. ملي مشيت ندير داري ان شاء الله بسميتي انا وسيدي حميد، سنا سيدي حميد وسنا لاله مريم. كون كنت شي مرا غالبه راجلها نمشي ندير كلشي بسميتي، اش غنخرج كاع من حميد؟ غيقول لي حميد ديري كلشي بسميتك، حنا ما بيناتناش الغدار. وقالها لي زماني، قال لي كلشي بسميتك ديري، ما عنديش المشكل انا، غير الا كنت انت وولادي مرتاحين. قال لي غير الا كنت انت وولادي مرتاحين واكلين شاربين، انا ما ديري لي حتى حاجة بسميتي. قلت له لا، قلت له ربي يغضب عليا الى كبرت كرشي على شي حاجة. انا وولادي وانت كنجريو على خبز، على طرف الخبز انا وياك في هاد اليوتيوب. حتى انت كضرب معايا تماره، ما تقولوش حميد كيضرب تماره، كايبان معايا العقل المدبر انا، الفيديو شنو ندير فيه انا، المونتاج انا، الفيديو لما تلونصاش في اليوتيوب انا، الفيديو لما قالتش مريم شنو يدار فيه والعنوان اللي يدار فيه شكون يكتب حتى العنوان انا. حميد مسكين ما كيعرف لا اللي مشى ولا اللي جا. راني غبت عليه غير 7 شهور، كانت غير لمياء اللي كتلوح له مسكينه، وغير لمياء اللي كتفتح له ال live، وما كانش كيعرف مسكين تيصور. راكم عاقلين على كل شيء المتتبعين، فما تقولوش حميد كيضرب تماره. راه اللي كضرب تماره مريم كضرب تماره اكثر من حميد واضعاف مضاعفه، ومريم واقفة حسكه على قبل حميد وولادها. فباش الرعوانيه تخرجي تقولي لهم سير حميد ما شكاش عليك اوجه الكلب، اوجه الكلب، اوجه العذاب. حميد منين يشكي عليك ويعيط لك في التليفون يقول لك اختي راني مريض وكتكرفس عليا هاد المرة، ديك الساعة تخرجي ديري دوك الفيديوهات واللي كيوصل لك شي حاجة ما نعرف، يقدر يكون شي حد كيتصل بك تيعاود شي حاجة ما نعرف. ماشي بين اشكال هبيله كتسمعي انا اللي تيعيط لك مثلا يقول لك راه مسكين مغلوب وما تيهدرش، بصح ما تيهدرش، بصح ما تيهدرش حميد، ما تيهدرش حميد. اخوتي المتتبعين راه تقدري تجي تقولي له نريب عليك هاد الدار، يقول لك ما يهدرش مسكين، ما يهدرش كاع نهائيا. فانا عندي واحد شوية الحرارة، غير شوية الحرارة زار حالي الله انا في قلبي، ما يمكنش واحد الحاجة غتضرني المتتبعين، واحد الحاجة فيها ضرر لوليداتي وفيها ضرر راجلي، وراجلي مسكين درويش خرا ما نهضرش وتا انا ما نهضرش، ما يمكنش المتتبعين، حنا في الحياة. فما نطولش اخوتي، وراني عصبت راسي اكثر من القانون وعطيتك كلمة الجرادي اكثر من قانونك. راه عمر تحسري في من تحسر في لك يا وجه الضب، وبعد لا تنوض لك ديك امك اللي لاحتك من قبرها، تنوض لك، تنوض وتعيش لك وترضي عليك، حيت انت عندك فوبيا من الرضا. فهمتيني؟ يلا عندك نقص في الرضا. من هاد ال live فهمتيني؟ هذا- من هاد- كلشي كيجيب لك بالك مسخوط، انا مسخوطه صافي. من هاد الله ال live سير. من هاد ال live هذا بغيت لك شي مصيبة في حياتك كما كدير. يلا ودابا كما كدير. البارح كنتي درويش. كما دابا ملي رديتي عليها العشية غتقول لك. والله يا انا والله ما نديها فيك المسخه انت، واش انا بحال ما كيتفرجش فيك. ما نديها فيك انت. تيتفرج يا شعات العوافيه. انا المتتبعين دخلوا عندي هذا الصباح. يا البياسات، هي شعات العوافي انت، هي مولات هادشي. الله يعطيك شي المتتبعين مصيبه. دخلوا عندي هذا الصباح قالوا لا مريم، واش بصح كتضربي حميد؟ واش بصح كتسبي حميد؟ واش بصح؟ واش غنقول لكم؟ حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله انا اللي كيسب حميد كنسبه. يمكن حميد كيسلم في حقه في شي حاجه، وانا كتلقاوني نوقف مع راجل ومع مرا كيف ما بغى يكون نوحه. كنشوف راجلي قيمته طاحت له الارض كتلقاوني انا واقفه. فهمتوني خوتي المتتبعين؟ حيت الدرويش في هذا الوقت ما بقاش كيعيش. الدرويش في هذا الوقت ولا حقه كيتهضم. الدرويش الا سكت في هذا الوقت بنادم يزبل عليه. كتضربني. الدرويش في هذا الوقت. العوجه كتضربني. ما نهضروش بزاف، ما نهضروش على المتتبعين. انا غنقول لكم واحد جوج كلمات. وحده كتبت ليا انت دابزتي مع كل شيء ودابا انت غتولدي ما تلقاش. انا غنقول لك اختي، ناقص واحد ناقص 10,000 الف مشكل. فهمتينا؟ اختي المتتبعه اللي كتبتي هذا، خصها الناس يكونوا معاها، خص عائلتها توقف معاها. ما يوقف معايا حتى حد، غيكونوا معايا خوتي تاج راسي وحماية كتافي. شي حد اخر دعيو لي بفكاك اخوتي المتتبعين، لا عائلتي ولا عائلة راجلي. ثقار يعيش مواليه. واخر مرة نرد في هذا الموضوع هذا، وانا هذا ال live ما اديت فيه حتى شي حد، فالثقار يعيش مواليها المتتبعين. والمفلعصه اللي خارجه كتهضري، قلتي انت كتاخدي الحق لعباد الله. خرجنا بهذا ال live هذا، خرجنا غير العوجه، غير مو بياس. راه ربي مفركتك. هاد ربي ال live راه هذا فركتك. غير مو بياس. انا ربي بغيتك فركتك، نعني الشيطان واتقي مولاه. بغيتك تفركيتي بقات. سمعي، انا وضحت للمتتبعين ديالي. بغيتك تفركيتي بقى يهزك بحال هاد البياس هذا، بحال هاد. دابا ربي بحال هاد البياس. دابا كيما ربي كديري يهزك. قلبوا عليك في اليوتيوب ما غنلقاو. كما كديري المشاكل بين العائلات. كتسمعي. الله يدير لك ربي كتسمعي. المرض في حياتك، الله يعطيك شي مصيبه. علم امي، ام بياس، علم امي. بغيت نعرف شنو باش مادي هاد كلمة الجرادي كتقيل تنبح كتنساني، كتبقى تلقى ما تقول عليا شوية. ملي كينوض شي موقف كتخدم. تتنوض تفيق. كتكون غير الكوزينة. قالت لي تاخذ الحق للناس. شتي كون كنت كنخاف منك راني كنتحسر فيك في الاوديو. باش تعرفي ما غنتحسر فيك. باش تعرفيها. عمرك كتحلمي بها وتموتي. باش لا تعرفيها. انت لا اي اسمعي واحد. نهضر معاك، باش تعرفيها مقهوره منك، كتكون جالسة في الكوزينة كتخدم شي حاجة. كنت عاير. شاعلك وكتفرج فيك. والله الا كتفرج فيك. طالقه لي ال live ديالي الكلبه. كتفرج فيك. دابا راكي طالقاها وجه الكلب او وجه العذاب، راكي طالقاها مقنيه، راكي طالقه. ريام ريام، ويلي على الراجل، الراجل عايش عيشه ديال ملكية، قالت لك العايش محقور. ايوا راه هاد الساعة ما محقور غير الكلب مسكين. الكلب راه ولات عنده قيمة، ولاو كيديروا له وراقو وال passeport ويديوه يسافر. انا راجلي جاتو ضيقه في صدرو، جاتو ضيقه في صدرو هادي دابا شي 3 شهور، وكلشي بالفيديو. المتتبعين دخلوا قلبوا على الفيديو. ديتو لارفع طبيب حيت قالت لهم ما بغاتش تداويه، تهرس ما بغاتش تداويه. واش غنقول لك وجه العذاب، راه ربي معذبك مخليك تابعه لالاك عايشه غير في العروبية. انا راني غير في العروبية، تحشمي تهضري عليا، حيت انا راكي انا ما نرضاش نهضر عليك، والله ما نرضى نهضر عليك. انا عندي عزه نفس وعندي نفس وعندي كرامة. مريم عايشه على قيمتها وعلى كرامتها. ذكرك ما رضاش. شي حاجة فيها خلاتها المراة. ها هي مريم كاينه كتحس بها، ها كتقلبوا على مريم ما تلقاوهاش. هكا دار فيا الله، راكم تقيلوا تعلقوا، تقيلوا تكذبوا، وتقيلوا ديروا في الفيديوهات. هكا خلقني الله، اللي عزني نعزو واللي ما عزنيش طريق. فهذا اخر توضيح. ولا لا، سيدك حميد، سيدك حميد، سيدك حميد، ها هو الشريف العايدي الادريسي. شي فين راه قدامك جالس. الشريف. شي العوجه، ها العوجه، امو سناسن. يلا واخرجي بعشيه ديري عليه ال live، قولي لهم راه كيشرب الدواء. امو بياس. قولي لهم راه ماشي طبيعي. عمرني ما جبدتك ولا ذكرتك ولا هضرت عليك ولا ما تيجيب داكشي وجه الكلب. القنوات كاملين عمرني ذكرت شي واحد، عمرني سبيته، عمرني خرجت في شي live، عمرني سبيت شي واحد في شي فيديو. وانا من هذا الفيديو عاينه حامد الهضرة فيا، تسمع الهضرة فيا وتنقول كل واحد خلي له الله. انا من هذا الفيديو. عمرني ما ناديت شي قناة كتسب شي حد، عمرني ما تواصلت مع شي قناة كتعاير شي حد، عمرني ما دخلت في الخاص عند شي قناة كتسب شي حد. داخله سوق راسي، كلها واللي ود راسها. شايفينه هاد العينين كيعلم عليه الله، واللي سامعينه هاد الودنين كيعلم عليه الله، وما سوقي حتى في شي حد وما دخلي حتى في شي حد. ما فهمتش انا عايشه انا وهذا الراجل وبنادم دخل لي في حياتي الشخصية، وراه غنتقاتلوا انا وراجلي، غنوصلوا كاع للبوليس، وراه غنتصالحوا. فاش ضرك انت يا المسوديه؟ فاش ضرك؟ يلا والله يعاون العونات. سمحوا لي المتتبعين، واللي عنده اختو مريم عزيزه يتبعها، حيت مريم دايرة العز لسيدي حميد، وعاد سيدي حميد ارتاح، وعاد سيدي حميد كينوض حتى ل 12، حتى ل 12 سيدي حميد عاد كينوض. ومني كينوض كنديروا داك الفيديو انا وياه بالضحك واللعب، وكيمشي للقهوة. شنو بغيتي سيدي حميد يبقى في اموت؟ يبقى في كيحفر الساسات وكيحفر الحيوط وكيريب الدنيا باش يتسمى راجل، ولا أموت. خصك يزرق لي عيني؟ موت العوجه، موت تفقسي. هذاك هو هدفك. أنت. خصك اطرد كاع العوجه، اطردك موت. خصك يمشي حميد ويتكرفس عليا العوجة. باش ديك الساعة يبرد لك الضمير. موت العوجه. يلا موت. انا بغيت الفرس. انا بغيتك الضيقه صافي. باش تكوليها صافي. مرة. زماني ما تزيدش. إيه، فهادشي اللي ما تدير. تزيدش تعطيها اكثر من قيمتها. هاد المشاكل اللي درتي، انا بغيتك الضيقه تبقى غادا كتبغي تفزري في حياتك. امين يا ربي يا هادشي ربي اللي يا بغيتك. ربي. خرجي في العشية اسيري قولي فاطمة لهم. الزهراء واجي. خرجي في العشية قولي لهم مصمم راه ردت عليا. ما ردتش عليك الكلبه، انت ما ردتش عليك واخا تبقاي تنبحي عام كامل. انا وضحت للمتابعين العزاز، حيت المتابعين اللي كيتبعوني كيعرفوا راجلي كي دايرة حياته وكي دايرة عيشته. شتي شحال من واحد الاخلاق، تعرف الاخلاق السي حميد كي داير. عارفين حميد عمره يخرج يقول العيب في اليوتيوب، وماشي حيت هو ما كيبغيش يقول العيب، حيت انا ما كنقدموش العيب، حيت انا عمرني قلت له راجلي جلس رد على هاد واخا هي تبغي القناه. تقدم، واخا هي تبغي تقدم لي، انا ما نزيدش. انا ما نزيدش. اصلا حميد ما كيتعايبش. والله هكا داير ما فيه نزيد الله. والله. هكا داير فيه، باغي أنا تردو مربي. شوفاجي باش تسمى واعر وكيدق حميد كيدق. حميد وربي ما فيش داكشي ديال، فهمتيني؟ الله يا الكلبة انت ولي بحالك. وين العوجه؟ اسكت حميد، نقول لها واحد ال message. شتي انت ولي بحالك الكلبه، الكلبة الشوانط. ننزل معاكم اسفل السافلين، نطيح معاكم حتى الارض، واللي كيعزني انا ترى برجليه، فهمتيني؟ الكلبة الكلبه. يلا تلاحي، الى اللقاء. ومن هذا الفيديو هذا المتتبعين، تنقول لكم سمحوا لي على هذه الخرجه اللا ارادية ديالي، ولاني ما نسمحش المشقوفه نفلعصة الحكاك تخرج عليا الكذب. مشقوفه. مشقوفه الزنزان في وما نخليهاش تكذب عليا. والمتتبعين ديالي داخلين هذا الصباح عندي القناة حميد، واش بصح هادشي اللي سمعنا؟ واش بصح حميد مسكين محقور؟ انتم اخوتي. واش بصح؟ واش حميد بصح؟ داكم اخوتي اللي مريم. حميد ضارب على امك البيضة وجه العادة. اخوتي، واش حميد خصو كاع يجي حداها؟ وها سيدك حميد. العراس في الدوار هو الاول في وسط الجماعه. شكون اللي موالف تيسبق على الاخر؟ العراس في الدوار هو الاول كيحني. شكون اللي موالف كيسبق على خليني نهضر دابا حميد، ما تزيدش توسخ راسك مع الكلمه. لا، جوج كلمات. ما توسخش راسك. واش الراجل اللي كيسبق على المراة ولا المراة كيسبق على الراجل؟ انا اللي خصو يسبق عليا، خصو نمشي نطبق، فهمتيني؟ ولكن انا ما بنيتش لهاد الدار وخسرت عليها تماره باش نمشي بحالي. خليت لك الله. نترزق فيها الله وجالسه هنا. خليت لك انا الله. مضروره زعما كتسبيني باش نوض نطج نهز راسي نمشي بحالي، وهنا جالسة على قلبك وعلى قلب اي واحد. خليت لك الله. المهم المتتبعين سمحوا لي، وحامد راه عنده عرس ان شاء الله غيمشي له وغيفرح وغيضحك، وهذه اخر النهاية ديال سيدي حامد. شتي سيدك حميد كون كان بغى يدوز ال permis كان راه ارفع quatre-quatre كيركب عليها سيدك حميد، كتسمعيني؟ لو كان سيدك حميد بغى يدوز ال permis قال لا مرتي انا راه ما غاديش نجيب داك ال permis، واخا غندوزو النوبة الاولى والثانية والثالثة والرابعه، انا عقلي ثقيل ما غاديش نفهم دوك الاسئلة. امك راه سيدك حميد هادي عامين كان راه ال quatre-quatre ديالو كتوقف له حتى هو قدام بابو، فهمتيني؟ ولكن سيدك حميد ما عندوش مسكين. نوض عليك غبرة غبرة، نوض عليك. ما عندوش، كي سميتو حميد، ما عندوش ال permis. عندوش ال permis. فخدا موتور هز له رجيلاتو كيديه فين بارك بغا. عليه. واللي بغاها سيدي حميد هو يامر وانا نغامر. بارك عليا غير الميت. بالراي ديالي ياك حميد؟ وكلشي بالراي ديالي. كلشي برايي. كلشي. قولها للمسوديه. والله يا المسوديه كلشي برايي. قولها مريم، الا ما قالتش ما كتكون حتى حاجه. المسوديه. قولها قولها. قالت مريم هي هي، لا لا. زيد قولها التليفون. امو بياس. صعص. قالت هي هي، لا لا. الا ما كانتش مريم ما تكون حتى حاجه، او يلا يموت. يا مو بياس. يلا تلاحي في البحر. بغيتك المصيبه، هادشي اللي بغيت كان. سلام سلام. وسمحوا لي اخوتي. ما غنزيدش نجاوبك. اوجه اسكت، اوجه العذاب ما غنجاوبكش دابا. دابا غادي نكمل الحمل ديالي ان شاء الله بالراحة وبالضحك والنشاط مع المتابعين. وغادي ندعي ربي يفكني على خير ان شاء الله باذن الله. فكني ربي ونجاني لوليداتي، هذاك هو الدعاء ديالي. لانه ما كتبليش العمر، الله يسامح علينا ويسامح على الجميع، وتنتلاقاو غدا عند الله. اللي ظالمني ناخذ حقي منه، ولا لا ظالمه شي حد ياخذ فيا الحق ربي، ما نزيدش نقطة. الشوكة كنت عارفه راسي ظالمه شي حد، والله ما الناس الضمير ديالي ما يخلينيش نرقد في الليل. والله لا. لو كان عارفه انا راسي ظالمه.